اذا التقى ساكنان فاحذف ما سبق. انا ما لقيت الاخوان ما نحذف الموقع و la finition. ان شاء الله تبارك الرحمن على هاد العروسه. عندك séjour، صالون، la cuisine ديالك équipée، terrasse كبير ما شاء الله. شقه كتواجد في l'hivernage، من احسن المواقع في مدينة مراكش. شوفوا لي ما شاء الله هاد العروسه، تيراس اللي هو هذا كما كتشوفوا، تيراس كبير ما شاء الله، les rideaux électriques. يعني هاد الشقة الاخوان خلاتني بالعقل. المساحة الاخوان ديال هاد الشقة اللي هي 105 المتر، كتواجد ال premier étage. عندك جوج د البلايص السياره، وعندك بوكسه، وعندك هاد la finition ما شاء الله، la clim، تريات ما شاء الله كما كتشوفوا اللي هما هادو. التلفازه شوفوا لي ما شاء الله كبيرة ما شاء الله. عندك جوج الغرف، الغرفة الاولى اللي هي هادي، كل غرفة ب la clim ديالها وبالبلاكار، فراش ما شاء الله جديد، ال sol فيه ال faux parquet. وندوزو الغرفة الثانية اللي هي هادي كما كتشوفوا، يعني ما شاء الله هادشي غزال، la finition والموقع كما قلت لكم احسن موقع في مدينة مراكش، l'hivernage، قرب ايما فوني. toilettes suspendues، عندك الدوش ديالك اللي هو هذا ب séparation الزاج، والثمن ديالها اللي هو 2 المليون الدرهم، يعني 200 مليون سنتيم. كنعطيك 105 المتر، la finition، الموقع. جيب لي الفليسات وعيش لي الحياة وبرع لي الوليدات، والسلام عليكم الاخوان.